السلام البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ فيديو جديد معكم في القناه. كيف ما كتشوفوا هنايا بغيت ندير واحد الكيك، غن partager معكم المقادير. كيف ما كتشوفوا انا في نفس الوقت كندير هنايا، خديت قبيصه ديال الملح لتصحيح الذوق، جوج ديال البيضات كبار. سمح لي تسمعوا الصداع، واخا ساده الشاجم دا كيلعبوا في الجارده. دابا العطلة وهادي، واش غادي نقول لكم؟ صافي، هنا جوج ديال البيضات كبار، واحد جوج sachets ديال vanille الزا، صافي، وكاس ديال العنبه ديال سنيده. غادي نخلط هاد المقادير كاملين حتى ينسجموا ليا مع بعضياتهم، ومن بعد نبدا نزيد المقادير اللي بقات شوية بشويه. صافي، نخدم البيض والسنيده وال vanille. هنايا البنات القياس اللي عبرت به السنيده هو اللي غادي نعبر به الزيت. غادي نزيد واحد شوية قياس ديال العنبه، اما السكر مع السنيده ما كثرتش بزاف باش ما تجيش حلوة. صافي، وكاس ديال الحليب، وغادي نخلط العناصر مع بعضياتهم. وهنايا عندي جوج sachets ديال الخمارات ديال الحلوة. هاد المقادير هادي غادي نقسمها على جوج، والطحين حسب الخليط. هنايا كيف ما كتشوفوا وحده غادي نديرها بالكاكاو، وهذيك غادي نديرها هذيك الحامض محكوك ف le goût ديال الحامض. صافي، وغادي نبدا نزيد الطحين شوية بشوية حتى نحصل على الخليط اللي بغيت. وهنايا البنات خديت الطاوات اللي غادي ندير فيهم، هادو صغيورين، دهنتهم بالزبده وشوية ديال الطحين، وغادي نفرغ الخليط. صافي، غادي ندخلهم الفرن يطيبوا. وهنايا ذوبت الشكلاط، درت حمام مائي، درت فيه الشكلاط مع شوية الزيت، وغادي نزيد شوية ديال الحليب، وغادي نحركو، وغادي ندهن به هذيك الكيكه ديال الكاكاو. صافي، نخليه على جنب حتى يطيبوا ليا الكيكات. صافي، هنا بان ليا شوية خفيف، زدت واحد ال morceau ديال الشكلاط، هذا الشكلاط كالا. هنا كيكة طابت من الفوق، غادي نشعل عليها من التحت، لا شعلت عليها من التحت. صافي طلعت، غادي نشعل عليها من الفوق تحمى، وغادي نحيدها. هنايا عندي اللوز concassé، تا هو شديتو حمرتو شوية في المقيله. ايوا هذه هي الكيكه ديالنا كيف ما كتشوفوا، هذيك دات لها الشكلاط وداك اللوز محمر، وهذه دهنتها بالحامض ودارت لها هي الكوك. هنايا خديت ثلاثة كيسان كبار ديال السميده، السميده ديال البغير والحاشص مع واحد شوية السنيده، ما عندي السنيده زدت السكر، ثلاثة كيسان دافين ديال الماء وشوية الملحة والخميره فورية ديال الخبز ومعلقة ديال الطحين فاص. صافي، خلطت العناصر مع بعضياتهم، غادي نديرهم في Moulinex يطحنوا. هنايا غادي ندير بغير. صافي البنات، هنايا خديت ال bol، غادي نخوي هذاك البغير انا طحنتو. من بعد ما طحنتو مزيان مده ديال 5 ديال الدقائق. صافي، فاش تكونوا كطحنوا غادي تزيدوا مع واحد جوج خمارات ديال الحلوة، انا نسيتهم في الطحين ولكن زدتهم هنايا وصدقوني جا زوين. صافي، غادي نحركو هاد البغير كيطيب ديك الساعة، ما كيخمى ما حتى شي حاجة. صافي، مع التحريك بطبيعة الحال. هنا زدت جوج خمارات ديال الحلوة، والخميره ديال الخبز درتها في الاول. صافي، غادي نحرك مزيان بالمغرف حتى يذوبوا هذوك الخميرات مع الخليط وال fouet ما بقاوش تيبانوا. صافي، غادي نجيب المقله الخاصة بالبغير وغادي نبدا نطيب. عرفتو جا زوين، جا خفيف وزوين، صدقوني عرفتي تبارك الله صدق. صافي، غادي نبدا نطيب، نستمع على الطريقة حتى نساليهم كاملين ونوريكم الشكل النهائي. زرت وهنتني زيارة، فرحت بيومي حداه، وعيوني عليه سهرة وحلات الجلسة معاه. زرت وهنتني زيارة، فرحت بيومي حداه، وعيوني عليه سهرة وحلات الجلسة معاه. هذا هو الشكل ديال البغير من بعد ما طيبتو. تبارك الله جا زوين، جا خفيف وزوين كيف ما كتشوفوا. عطاني تبارك الله هاد الكمية. هذا صالح لينا نديرو هكذا في الطويبله ديال الفطور صباح العيد. شميشه تبارك الله سخونة وحاره، عرفتوا كامل ولا كيتقامل. نتوما الصوت يعطيكم الخبر. صافي هي حدانا حاط تبان، هانتوما نزومي ليكم. شوف الدنيا عامة تبارك الله حاطه التبن. هانتوما حاطه التبان والفخار وداكشي. صافي هنا كنا مشينا نشوفوا الحواله كيف ما كتشوفوا، بغينا نشوفوا الحولي ديال العيد ان شاء الله. تبارك الله هذا السيد جهة سنة جديدة عنده المليح تبارك الله ما شاء الله، ولا اني ما كاين غير 5000 درهم الفوق، 100000 الفوق، ولكن تبارك الله عنده المليح كيف ما كتشوفوا. عنده الحواله الصاده الغلط. هنا كنا شفنا واحد الكوع هنايا حدانا قاب مع ماما سنة جديدة، ومن بعد عاد مشينا ماشي في سعيد حجي، ومن بعد عاد مشينا نشوفوا تبارك الله الخيرات تبارك الله ما شاء الله. حواله واش من حواله، ولاني كيف ما قلت لكم ما كاين غير 100 160 مليون وزيادة، ولاني الداويش مسكينه ما عندوش علاش يحط اليد صراحة. حولي ديال 3000 درهم 3500 ما كاينش هاد العام، غير الله يصاب وصافي الله يدير تاويل ديال الخير. هادشي اللي كاين، الحولي غالي بزاف. المهم شفنا واحد خايف على قد الحال، حتى نهار العيد ان شاء الله نبارطاجي معكم. صافي جينا الدار هنايا غسلنا congélateur التحضيرات ديال العيد كيف ما كتشوفوا، كنا طافيينو من رمضان، غسلناه وصاوبناه وجدناه. هنا ماما كتصاوب ربيع القزبر معدنوس وداكشي اللي حيدناه تحيد، خدات واحد 4 كبار ديال قزبر معدنوس كتقدم وكتغسلهم وغادي نطحنوهم ونديرهم في congélateur. صافي هذا تسحق برع يحكي هواه الله عليها. المهم البنات هذاك ربيع كامل غسلاتو ماما نشفاتو وقداتو، بدينا كنطحنوه في ال hachoir كيف ما كتشوفوا. ماما نستمر على الطاقة حتى نساليو. وهنايا نبارطاج معكم بعض المشتريات كنت خديتو من منتوجات الصفاء ديال 5 دراهم. هذا واحد البيدو ديال الماء خديتو جاي الصيف ولا piscine والبحر داكشي زوين فيه هذا الكويس هذا صغيور. عرفتو جربتو دات فيه الماء دغيا كيبان داتو في congélateur، لا فيه الشايبه زوينة. صافي خديت هذا خديتو ب 10 ديال الدراهم. وبعض المنتوجات وحدين اخرين. المهم حيدنا التحيد، خدات ماما هادو ديال الكوزينة، هاد الزيوف هادو تا هما هادو 10 ديال الدراهم كبابين كيف ما كتشوفوا، خدينا جوج. وعندنا في الدار كل عيد كنبغيو سبحان الله الجديد، كنبغيو الجديد في المعينات، الجديد في هادي. ايوا هادي هي الطقوس ديال العيد كيف ما كتشوفوا. هنايا المساعدة رسمي ديالي ولا بد خصني مناضه، هادي خديناها غير الغدا كنا نتغداو بها ان شاء الله بحول الله. انا خديت بودره ديال البصل وخديت بودره ديال الثوم، المهم انا نبارطاجي معكم المشتريات كاملين اللي خدينا وهانتوما معايا. وحنا مازال عاد في البدو وبلغ بينا نخوة وحنا مازال عاد في البدو حبي لبارك 10. هادو اكياس la poubelle اعزكم الله كيف ما كتشوفوا، خدينا جوج باكيات. هادي خداتها ماما عجباتها زوين فيها اللوين هكذا البلاطو ولا الصينية ولا شي حاجة، المهم حتى هي تصلح كيف ما كتشوفوا. صافي هنا بودره ديال الثوم. وهذا البنات خديناهم هادو الطونوفيسات فيهم بزاف ديال لايوس كيف ما كتشوفوا، كتبدلوهم يعني اللي غادي تحتاجوه. هادي 10 ديال الدراهم تا هما جايبينهم. هادشي ديال المطايه كيتحتاج، شي ما كنبغيو نصاوبو شي مسمار ولا شي حاجة كدا نزيرو ولا شي حاجة، ما كنلقاوش هادشي كيتشا وكيتخبى ما كيتلف. الله هلا شوفوا شحال فيها مناص. صافي هذا واحد العصا ديال الليمون. هادو مناديل واقيه ديال المطبخ، هذا سيلباك الحجم الكبير. هنايا البنات خدينا السفه وهذا الكسكسو الاتقان. صافي الصابون ديال اليدين كيف ما كتشوفوا اللي غادي نحتاجو، داكشي اللي غادي يتحتاج. غادي نجمع هادشي كامل ونكمل معكم la vidéo. صافي هنايا خدينا شوية ديال التقديه، هنايا خدينا الخيار وخدينا الدجاج. بالنسبة للدجاج خدينا جوج ديال الدجاجات كبار، كل وحده فيها 2.5 كيلو، قطعناهم وغادي نغسلهم وغادي نديرهم في congélateur، لانه في العيد كيطلع اللحم فاس، تناخذوا شوية الحوت شوية la dinde شوية ديال الدجاج ولا بد هذا الشيء. بالنسبة للدجاج دابا داير 19 درهم 380. صافي هنا غادي نديرهم في كاميله، غادي نغسلهم، غادي ندير معاهم الحامض والملحه وداكشي، وغادي نخليهم يتعقدوا. صافي من بعد غادي نشلهم وغادي نديرهم في اكياس الجميد وغنديرهم في congélateur. هنايا كتات الملحة، دارت فيهم الملحة. غادي نزيد عليهم شوية ديال السكينجبير وغادا نزيد عليهم شوية ديال الطحين، وغادي نقطع معاهم واحد الحامضه وغادي نخليهم يتعقدوا. وبدات قلوبنا تبرى البرع يحكي هواه. هنايا البنات غن partager معكم التقديه، خدينا كل حاجة شوية شوية كيف ما كتشوفوا، خيزو، بصله، بطاطا، البنان، ال dessert، مشماش، الخوخ، هنايا الفكوس، الخيار، الكاع، courgette كيف ما كتشوفوا، مطيشه. هذا 1.5 كيلو ديال اللحم بكاي تا هو قطعناه ونديروه في congélateur كيف ما كتشوفوا، شوية ليمون، شوية تفاح، شوية البوعويد. ايوا هادشي كلشي غادي نغسلو ونقادو نديرو في اللي غادي يدار في congélateur يدار، اللي يدار في الثلاجة يدار، ماما نصاوب كلشي غادي نقادو. بالنسبة للخضر غسلناها، الا هادي ما كتغسلش، هادي عافينا يعني sensible. صافي خيزو، ال dessert، داكشي كلشي غسلناه وقدينا، خلينا كيتسقطع شوية، عاد من بعد غادي نستف كل حاجة في الثلاجة. ايوا هادشي اللي كاين. كان هذا هو روتين ديال اليوم، partagé ت معكم روتين متنوع كيف ما كتشوفوا. نتمنى la vidéo يعجبكم، لا عجبكم ما تنساونيش من لايكات. خليتكم في امان الله مع فيديو جديد.